نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. وأيضا قال: من شذ شذ في النار. رئيسة الحفلة المبجلة وأساتذة الكرام وإخواتي الأحبة، كما أنكم تعلمون علما جما بأني قد تلوت أمامكم قطعة آية من القرآن الكريم آنفا، وأريد في هذه الحفلة المباركة الطيبة البهيجة أن ألقي أضواء عليها. ولا شك في ذلك يا أيتها الأخوات أن تلك الآية الكريمة تحرض المسلمين قاطبة على التضامن الإسلامي والتعاون على البر والتقوى، وتمهد الطريق إلى جمع شمل المسلمين وجماعتهم، وتسهل السبيل إلى المودة والرحمة فيما بينهم، وتطلب منهم أن يكونوا يدا واحدة في كل شيء، فلا يقع حادث في أقصى الشرق أو الغرب إلا ويجب أن يسمع له صدى في الجانب الآخر من العالم الإسلامي. وآخر دعوة